فترة قالوا لي في أحد قال لي عن الانستغرام أكاونت مالك، قالوا لي دشي شوفيه، لأن الحين بالوضع الحالي والتعليم أنا عندي 3 أولاد، فقاعدة أتعب في إني شلون أعلمهم وأحببهم بالدراسة اليوم مع الديستنس ليرنينج، وكل واحد يعني خلينا نقول مو بالبيئة اللي تهيئة إنه يقوم ويقعد ويجابل، ما له خلق. صح. فشفت الانستغرام اكاونت وايد عجبني، دخلت على اليوتيوب ووايد قاعده اطالع اشياء هي اكثر حق المعلمين، بس صراحه احنا صرنا معلمين هالسنه. صح. اول شيء شدني ليش الاولاد؟ اصدمك اذا اقول لك ان هذا الشيء كان يعني شيء انا ما اخترته، ولا قررت اني اكون في يوم من الايام مدرسه للبنين تحديدا، لاني في اول ما كان عندنا التربيه العمليه اللي هو التدريب اللي يكون قبل الدخول الفعلي في الميدان التعليمي ككون مدرسه، كنت في مدرسه بنات، فبعدها تسجيل الرغبات في اي مدرسه ودك تكونين، فحطيت ان نفس المدرسه اللي انا اساسا كنت تربيه عمليه فيها، واللي كنت اساسا طالبه فيها ابتدائي تخيلي. فصدمت انه ودوني مدرسه ثانيه اول مره اسمع اسمها وبنين. انا عمري ما تعاملت مع البنين، ماني عارفه يعني شنو الاليه شنو الطريقه، وفي ذيك السنين ما كان عندنا الانفتاح في السوشيال ميديا عشان يكون عندي خبرة سابقة من معلمة درست بنين بيوم من الأيام. فكانت يعني صدمة، شيء ما كان متوقع، وما كان عندي أي تولز أو أدوات تساعدني إن أنا شلون أقدر أتعامل معاهم. وفعلا هني كانت بداية الرحلة، وإلى الآن أنا مدرسة بنين لمدة 14 سنة. ما شاء الله. تعليم بالنسبه لك ليش كان مهم؟ ليش حبيت تدشين في مجال التعليم؟ ما أدري إذا أقدر أقول لك إنه هو بسبب مكتبة كانت موجودة في بيتنا. انا سمعت قصه المكتبه، ابيك تقولينها. طيب، الوالد الله يحفظه يعني ما أدري شلون أقول لك إن هذه كانت نعمة كبيرة، إن كان عنده وعي إن وجود المكتبة في البيت شيء أساسي، وبالصالة حجم كبير جميع أنواع الكتب، وأي شخص يبي يسحب أي كتاب ويفتح ويقرأ عليه بألف عافية. لأن لما كنا نشوفه يسوي هالشيء، فإحنا شو نسوي؟ نقلد الكبار، غير لما يقول روحي اقرأي وهو ما يقرأ، يكون الموضوع نوعا ما ثقيل على النفس كطفل. أكلمك عن نفسي لما كنت طفلة، فلما كنت آخذ الكتب وأقرأ، كنت أقرأ أشياء أكبر من عمري، لأن بالمدرسة كنت أقرأ قصص، فبالأرجع البيت أستكمل إن في قصص وفي كتب ثانية، وأيضا كانت نوعا ما من التاريخ فقصصية يعني في هذا الجانب. فكنت أتأثر إن شلون العلماء والمعلمين أثروا على المجتمعات وغيروها للأفضل. فمن هذا المنطلق حبيت فكرة المعلم، إن المعلم مو فقط يعني يعطي معلومة، كثر ما يترك أثر، كثر ما يربي، كثر ما يترك علامة فارقة في حياة أي شخص يلتقي فيه بأخلاقه بعلمه بتعامله. فهذه الأمور هي اللي حببتني في المجال التعليمي من كنت صغيرة، فكان طموحي أن أنا أكون معلمة في يوم من الأيام. وبنفس الوقت لما كنت أرجع للمدرسة وأشوف المعلمات شلون كانوا يتعاملون معاي ومع بقية الطالبات، كنت أقول المفروض ما تتكلم كذي، غلط. فأنا قمت أقيمها بيني وبين نفسي بناء على الكتب اللي كنت أقراها، أن المعلم ما يصير يتلفظ بألفاظ مثلا غير تربوية، يعني يفترض أنه يكون تعامله إنساني مع هذه المواقف، المفروض تكون لوحة يعني أفضل لو كانت بهذه الطريقة. فكانت عندي رؤية يعني للتعليم من كنت صغيرة بسبب قراءة هذه الكتب، فحبيت أن لما أكبر راح أكون مدرسة، وراح أترك أثر في الطلبة وفي كل شخص ألتقي فيه، وأترك بصمة إيجابية في المجتمع. هذه الامور خلينا نقول التقييم اللي كنتي تسوينه وتشوفين الاخطاء اللي كانوا المعلمات يسوونها، كنتي تروحين تقولي لهم تنصحينهم؟ لا. ليش؟ ما كان عندنا العلاقة الشفافة، أو إن أساساً يكون في علاقة مسموح فيها بين الطالبة والمعلمة. يعني في ذاك الزمان، ويمكن في المكان اللي أنا كنت فيه، يمكن كانت في أماكن أخرى فيها معلمات أو معلمين تتاح لهم الفرصة إن هم يعني يكون في أخذ وعطاء بينهم وبين طلبتهم.
هذا الشيء ما كان موجود. يعني احنا كنا يعني يلا سلامه، عرفتي، ان نحصل على المعلومه وخلاص. يعني غير كذي ما كان في اي نوع من الحوار. فهذا الشيء يمكن احنا كنا فاقدينه في يعني في بعض العلاقات اللي تكون بين المعلمين والطلبه، انها تكون مش فقط رسميه لكن ما تتعدى دفتي الكتاب. وهذا الشيء نقدر نقول عنه انه هو مو اللي المطلوب من المدرس. الطالب بيقدر ياخذ الكتاب ويقراه يحصل على المعلومه. اي مدرس يقدر يعطيه هذه المعلومه حتى لو من اليوتيوب، لكن المعلم لما يعطي الطالب المعلومه بطريقه ما ينساها، هذه يسمونها اللاصقه العقليه. ان بعد سنين ما راح ينسى الطالب هذه المعلومه لان قدمت له بطريقه مشوقه، بطريقه ابداعيه. وبنفس الوقت لما يكون في حس الإنساني يكون موجود عند المعلم ويترك الأثر المستدام في نفس كل طالب، هذا الشيء اللي الطالب عمره ما راح ينساه. ويمكن مرت علينا مواقف بحياتنا يمكن احنا الشخص بحد ذاته ما نسيناه بسبب الموقف الإنساني اللي مارسها معانا. ممكن ترى هي طبطبة، ممكن هي مسحة على الرأس، ممكن هي حضن، ممكن هي كلمة فقدناك الحصة اللي فاتت انت ما كنت موجود، مكانك مبين. يمكن عمره بحياته احد ما اعطاه هذا الاهتمام، ان احد فكر فيني وان فعلا انا لي قيمة. فهذا المستوى من التعامل مع المتعلمين هو اللي يخلق الفارق في العلاقة بين المعلم والمتعلم. وهي اللي قد يعني المتعلم بعد سنوات يقول الله يذكر المعلم الفلاني بالخير، أو الله يذكر المعلمة الفلانية بالخير، على الرغم أن سنين صارت يعني من حصلوا منا على التعليم أو من هذا الموقف. لكن الشيء اللي خلى الطالب ما ينسى هذا المعلم هو هذا الحس الإنساني. صح. أنا أكد على كلامك. الحين ذكرتيني في قصة أنا مدرسة إنجليزية طيب. طول عمري. فكنت أكره حصة العربي بسبب النحو. لأنه كان صعب، ولأنه كانت ساعات قليلة اللي نتعلم فيها العربي. فأنت تخيلي بين هالساعات في يمكن حصة واحدة للنحو. طبعا عندك التعبير وعندك الأشياء الثانية. فكانت يمكن حصة واحدة، ساعة واحدة بالأسبوع نحو، بس نحو صعب. صح. فأذكر سنة من السنين مدرسة وعلمتنا القواعد من خلال أغاني. ليومك أذكرهم، لأنها علمتني إياها بأغنية. فأنا للحين إذا بعيدها أردد الأغنية ما نسيتها. وفعلا بالامتحان يعني يمكن أول مرة كانت ديك السنة اللي أجيب درجة عالية بالنحو، والسبب أنها كانت جدا مبسطة الطريقة. هي قدرت أنها تجذبنا لأنه كان تونس الحصة، كانت أغاني ما كنا مستوعبين أنه إحنا قاعد ندرس نحو قواعد. فإلى اليوم حتى مع أولادي أنا أتذكر هالجزئية بالنحو لأني ما نسيتها. يعني تخيلي من متى. فكرة تقييم بعض كمدرسات، هل كانت فكرتك؟ لا هي أساسا موجودة يعني سيستم يعني على مستوى العالم. أي مدرس يحضر زيارة حتى لو مدرسة خارجية، حتى لو يعني حتى تبادل الزيارات تصير بين الدول. تروحين يعني زيارة لدولة ما، تنسقين مع الوزارة اللي عندهم، تحضرين حصة وتتبادلين خبرات. هو شنو الهدف من الزيارة؟ مو أن أنا أقيم المعلم، أن أنا أفيد وأستفيد. فأناقشه مثلا في جزئية معينة، ليش أردت التجربة بهذه الطريقة؟ فيقولش مثلا أن أنا المتعلمين اللي عندي كذا، إحنا عندنا في المنهج نمشي على خطوات معينة. فممكن أنا أقول له مقترح، إيش رأيك بهالفكرة؟ ممكن والله خش فكرة ما مرت علي من قبل. فهني فكرة تبادل الخبرات. أخذ أنا فكرة من هني أروح أطبقها بحصتي، فتحضر لي زميلة والله عجبتها الفكرة، أنا بنيت عليها، طلعت لي فكرة جديدة. وهني يكون النمو. من هالأساس انطلقتي فيه اللي هو بالإنستغرام وباليوتيوب، إنك توفرين هالأشياء للعموم. دائما كنت أسمع من محيطي إن التدريس البنين صعب، وإن إحنا نبي ننتقل نبي نروح ندرس بنات. فقلت لهم بالعكس، يعني أنا صح إني أنا يعني ما كان خياري إني أدرس بنين، لكن مع الأيام شعرت بالمتعة، ووجدت التكنيكات والحلول اللي من خلالها قدرت أتعامل مع المواقف اللي أنتم تجدونها صعبة، وعلى أساسها حكمتوا على البنين إن هي يعني كبيئة طاردة للمعلم.
فأنا المدرسة اللي انحطيت فيها اللي قلت لك عنها في بداية اللقاء كانت مدرسة كثافتها عالية، مشاكلها فوق ما تتخيلين. كنت أطلع من باب المدرسة أبكي لما أوصل بيتنا. أنزل البيت أنا شخص ما فيني شيء عادي وما أنقل مشاكل المدرسة للبيت، بس كنت أدعي وأنا أصلي وأقول يا رب ساعدني، أنا ماني عارفة شنو أسوي عشان أقدر أدرس صح، يعني أقدر أحقق الشيء اللي كنت أتمناه، إني أترك أثر في الطلبة، ماني قادرة حتى أقول كلمة بالحصة. عدد كبير طلبة مشاغبين. لما كنت أسأل زميلاتي اللي كان عندهم خبرة كانوا يقولون لي جملة واحدة: اخذي مسطرة دخلي فيها الصف طقي على الطاولة، كلهم راح يسكتون ويخافون منك. قلت فأنا ما بيهم يخافون مني، أنا مو داشة أعطي معلومات وأطلع، ليش يعني هالإطار السلبي؟ فقلت خل أروح أجرب مكان ثاني. رحت عند الأخصائية قلت لها أنا عندي مشكلة مع طالب فلان وفلان وفلان مسوي لي مشكلة بالحصة. فقالت عادي طقيهم. بعد ما يصير، قالت هذيلا ما ينفع معاهم إلا الطق، أهلهم يقولون طقوهم. يعني صعبة، وين أروح؟ يعني جميع الأطراف اللي تلجئين لها مو قاعدة تساعدك في إيجاد حل تربوي صحيح مثل اللي أنت تتمنينه. فظلت هني عاد استمرار القراءة كان هو يعني مثل ما تقولين النور وهي الإضاءة. فلما كنت أفتح الكتب وأقرأ وأدور وأروح أدور عناوين كتب وداخلها مواضيع مبوبة بحلول للي أنا أبيه. فمن ضمن الكتب اللي قريتها كان فيها تكنيكات 1 2 3. خذيتها كتبتها عندي، يلا باكر إن شاء الله راح أسوي كذا 1 2 3. دخلت الصف خذيت التكنيك وسويت 1 2 3. الصف سحر. قمت أضحك، الطلبة استغربوا شو تضحكين؟ فتعرفين خنقتني العبرة، قعدت أضحك. خلاص تعرفين اللي لقيتها كذي يعني. كان الوضع ما تتخيلين إن أنا كأني كنت في بحر وفجأة لقيت جزيرة. بالضبط هذا الشعور، ما تتخيلين فرحتي أكثر من فرحتي من يوم تخرجت. خلاص أنا هني لقيت الحل. وفعلا أخذت جميع التكنيكات وقمت أطبق بالصف. العلاقة صارت مختلفة، العلاقة مع الطلبة صارت غير، يعني كل اللي كنت أتمناه صار من ذيك اللحظة. ففكرة الانستغرام كانت هذه التكنيكات كانت نتاج ومحصلة الخبرة الناجحة اللي مريت فيها. فكنت أحط الصور على أساس أشجع المجتمع التعليمي إنه يعني تدريس البنين حلو ما في شيء، عادي ترى طبيعي، بس يحتاج منا اللي هو ذكاء في التعامل وذكاء في التطبيق والتعامل مع المواقف. فمنها كان يعني توثيق الأعمال اللي كانت تقام فيه أو يعني أطبقها مع طلبتي. حتى لو تشوفين يعني في بداية الانستغرام أشياء بسيطة، متجمعين مسوين ريوق مع بعض، لحظات حلوة، لحظات من الحصص، فأشياء كذي بسيطة لكن مثل ما تقولين هي كانت في لها لذة خاصة عندك كمعلمة، فما بالك عند الطلبة. في يومنا هذا اللي يسوي كل اللي انت قلتيه وما شاء الله اللي قاعد تسوينه شيء جدا مهم وعجيب، يتقاضون عليه أجر، بس انت قاعد توفرينه مجانا، ليش؟ أنا أقول لك، هو استكمالا لرحلة التوثيق في الانستغرام. واحد من الطلبة كان قايل لي أبلة ماني قادر أدرس، درجته كانت نازلة بالاختبار العلوم، وإحنا عندنا مادة العلوم يعني فيها تجارب وبنفس الوقت فيها مادة يعني نظرية، فيفترض إنه هو في معلومات يحفظها، في معلومات لابد إنه هو يعني يجمع بين المعلومات على أساس بالاختبار يقدم طريقة صحيحة ويحصل على درجات. للأسف كان يعني المحتوى التعليمي متداخل في المعلومات، متراصة ورا بعض. يعني تعرفين بالنسبة للطالب صعب، يقول ماني قادر. قلت يلا أوكي، تعلمت عن يعني أنا كنت أدرس بالخريطة الذهنية، خليت أدرسهم طريقة الخريطة الذهنية. يلا يا شباب خلونا نلخص الدرس. فقمت أخذ طلبة حصص احتياط، يلا الدرس الأول خلونا نلخص الموضوع كذا كذا كذا. فقمت أرسمه أنا وشيء درافت على A4
وبعدين شنو قمت اسوي؟ قمت اصوره، الونه، اصوره، اوزعه على الطلبه يدوي. تخيلي درجاتهم ارتفعت بدرجه ما تتخيلين. انا انصدمت، قلت اوف هالدرجه. قلت هي شلون؟ خل احطها بالانستغرام كل احد يستفيد منها. حطيناها بالانستغرام، صار في استفاده من مدارس ثانيه، طلبه من يعني مناطق مختلفه. ما توقعت بيوم من الايام انه هذا الشيء اللي احنا دائما مو نحتقر اعمالنا، لكن يعني نشوف ان هي وايد بسيطه، مو لدرجتنا انا انشر. لا والله انا درافت نشرته والناس استفادوا منه. يعني لا حد يستقل الخير اللي هو يسوي، بالعكس على اللي هو عليه دام انه مفيد عطى الناس، خلهم يستفيدون، خصوصا انه هو علم. بعدين شنو؟ انا قلت انا شاطره بالكمبيوتر، شاطره بالباوربوينت، شاطره بالتصميم، خل يعني هذا كله اللي سويته احطه على الكمبيوتر. وفعلا خصوصا انه على اساس يكون الخط واضح وموحد، وفي صور ورسومات اوضح. وفعلا والله قمت احطها بشكل مرتب، تصاميم جديده، طبعا فرق يعني نقله نوعيه. بعدها نفس الشيء يعني حطيتها على سيديات، اذا صار في تجمع للمدارس والله وزعت عليهم، وزعوا نسخه وعليكم بالف عافيه، لا حقوق طبع ولا شيء، خلوا الناس تستفيد، شرط بدون فلوس يعني، هذا ما زكاة علم. خلصنا من نشرناها بانستغرام، والله لا الموضوع صار يعني له قبول اكبر، درجات قامت ترتفع بشكل اضخم. بعدها تطور الموضوع، قلت شلون خل نسوي لهم، يعني طبعا التصاميم كانت يعني اول شيء متواضعه جدا، بعدين لا صارت شويه احترافيه، حتى كانوا يدخلون علي كم تبيعينه؟ ما بيع، هذا اخذوه وطبعوه تعلموا منه. وبنفس الوقت الناس اللي ما كانت تقدر تطبع كنت اتفق مع مراكز الطالب اللي يكونون في المناطق ان تبيعونه بسعر التكلفه. قالوا احنا راح نعطيك فلوس عليه. قلت اوكي، انا اشتري هذه الفلوس، ايه هي الفارق اللي انتم بتربحون فيه، انا ما ابي ربح عليه بالضبط سعر التكلفه، وهذه الفلوس حلال عليكم، بس لا تبيعونه وتسترزقون منه يعني. صح. لان انا بس ابي الناس تروح تاخذه بسعر التكلفه. ممتاز. نورة، لاحظت بالاشياء اللي قلتيها من قبل انت تحبين تركزين على تعليم القيم والمبادئ. صحيح. ومنها تي قصة المنارة. سولفي لي عن قصة المنارة. قصة المنارة هي قصة رمزية تأصل فينا أهمية القيم في حياتنا. قصة المنارة باختصار، في شخص اسمه فرانك كوخ، هو يروي هذه القصة ويقول إنه هو كان على متن سفينة حربية، وكان عندهم مناورات وتدريب، لكن كان الضباب كثيف لدرجة ما كانوا يشوفون السفن المحيطة فيهم، فكانوا يعتمدون على الملاحة، أجهزة الملاحة البحرية. فاللي ماسك الملاحة كان يكلم القبطان ويقول له إنه في سفينة قاعد تقرب يمنا، فراح نصطدم فيها واحنا يعني اكبر اسطول. فقال له خلاص ارسل لهم رسالة قول لهم يبتعدون تقريبا ب20 درجة عشان ما يصير اصطدام. فقال له احنا السفينة الحربية ونأمرك في الابتعاد 20 درجة. فرد عليهم قال انا بحار من الدرجة الثانية، وانا اللي امركم ان انتم تبتعدون 20 درجة. فصارت يعني مثل اصطدام بالاراء. فهذا قال له أنا قبطان وأأمرك إنك تغير اتجاهك. فرد عليه فقال له أنا منارة، أنا المنارة. يعني طلع إنه هو مو سفينة، هو المنارة، فهو الثابت. فمن اللي اضطر إنه هو يغير اتجاهه؟ القبطان، السفينة الكبيرة. فهذه الفكرة إن مهما كانت الأمواج كبيرة ومهما كانت الصعوبات اللي تواجهك كشخص في أي مكان كنت فيه، مهما كانت الظروف اللي تحيط فيك ومهما كانت الأمور اللي تتوقع أن هي تحدث، لابد أن أخلاقك وقيمك ومبادئك تكون مثل المنارة، أن مهما شيء يصطدم فيها هي ثابتة ما تتغير. مهما أنت غيرت مكانك، رحت مكان ثاني، عملك، دولة ثانية، قيمك وأخلاقك ومبادئك ما تتغير. هي قوتك مثل ما كانت قوة الموقف كله في هذه القصة. إذا بطبق هالقصة على النساء اليوم، وجانب احنا نسمع الكثير عن تمكين المرأة، تمام. وإن أنا بوجهة نظري إن المرأة هي اللي مفروض تساند المرأة، شلون أقدر أطبق هالقصة المبادئ والقيم في إني اليوم أنا أساعد النساء اللي معي من حولي؟ احنا كمجتمع نسائي نحتاج ان احنا نسند بعضنا في جميع مواقف الحياة.
وأبسطها الدعم المعنوي. يعني إذا شفت زميلتي ناجحة في نفس مجالي، ما أقول لا والله هي ما تستحق ولا تستاهل، أصلا هي فاضية، ما عندها عيال، مو متزوجة، أو إن عيال عندها، لا يقول عند بلا عندها عيال، لا عيالها كبار ما عندهم مسؤولية. دائما شنو يصير؟ إن إحنا نطلع الجوانب الراحة اللي موجودة عندها على أساس نبرر لأنفسنا سبب نجاحها، عشان إحنا نخفف وطأة الفشل عند أنفسنا، على الرغم نجاح المرأة هو نجاح المرأة الأخرى، وتفوقها هو تفوقي أنا. بالعكس مفروض أنا أول واحدة أرفع السماعة وأبارك لها وأقول لها عفي عليك وأنا فخورة فيك. فكرة إن إذا كان بنفس المجال نجد نوع من الغيرة طبعا لدى البعض. في المجالات الثانية إيه فاضية، نعطي مبرر عشان إحنا نقول إن حتى إحنا ترى مشغولين. أنا لو ما كان عندي هذه المسؤوليات كان وين شفتوني أنا ناجحة، ما حد تكلم إن أنت فاشلة. فهذه فكرة المقارنة أثناء نجاح المرأة في أنفسنا وفي ظروفنا ما ينبغي إنها تكون موجودة. يعني مو وقت مقارنات، بالعكس أنا الحين وقت إن أنا أسندها وإن أنا أشجعها، على الرغم يعني إحنا كلنا ندري إن المرأة عليها المسؤوليات بشكل مضاعف بشكل كبير. هي الأخت وهي البنت وهي الأم وهي الزوجة وهي الصديقة وهي المسؤولة وهي صاحبة البزنس وهي مسؤوليات كبيرة. لكن فوق هذا تلاقينها هي ناجحة في جميع المجالات اللي هي تكون موجودة فيها. فبالعكس مفروض أنا أكون داعمة لها، خصوصا إحنا كمجتمع نسائي نتأثر بالكلمة، وبالعكس إحنا كبشر على يعني وجه العموم الكلمة ترفع من معنوياتنا. فإذا شفت إن هي تحتاج مساندة بالعكس أسندها. اتصلت علي إن عندك الشغلة الفلانية كتاب أو معلومة محتاجتها في بحثي أو مشروعي أو كذا، أفا عليك الحين أعطيني 5 دقائق أدز لك إياها، غير لما أقول لها لا والله شغلي اسمحي لي أنا ما أعطي شغلي حق أحد. وهذا كان موجود كنا نشوفه، يعني إن أكلمك عن المجتمع المدرسي مثلا، عندي وسيلة تعليمية أشرح فيها للطلبة، حضرت لي مدرسة وعجبتها الوسيلة فممكن استعيرها، لا والله شغلي ما أعطي شغلي حق أحد. زين من اللي راح يستفيد؟ الطلبة هم اللي راح يستفيدون. أنتي كاتبة عليها اسمك، حقوقك موجودة. لكن لما أنا من نفسي هني الفرق، من نفسي أنا أعطيها وأقول لها إيش رايك بالفكرة الفلانية، شوف أنا سويتها بحصتي، واو والله فكرة حلوة، والله استخدمت الآيباد في برنامج وايد عجيب، اخذي آيبادي شرحي فيه إذا عجبتك الفكرة عشان تنزلين الابليكيشن. شنو الشعور النفسي في قوة السند أثناء هذه اللحظة؟ شنو شعورك لما تشوفينها نجحت لأنها أخذت فكرتك لكن ما عطتك صارت الكريدت؟ صارت واحدة اتصلت علي، ما كان رقم غريب، قالت لي أنا المذكرات اللي أنتي كنتي توزعينهم مجانا، أنا شلت يعني من كل ورقة شلت اسمك وحطيت اسمي، وخذيت يعني مثل كريدت في المدرسة، إن أنا مسوية إنجاز، بس بعد سنوات أنا حاسة بتأنيب الضمير وأبيك تسامحيني. قلت أنتي بعتيها؟ قالت لا، بس أنا نسيتها حق نفسي، وأنا بلغتهم إن أنا يعني هذا الشغل مو شغلي، ما قدرت أتحمل لأن قاعدة أشوف إن الكل يدري إن هذا شغلك، بس إنه قاعدة أنسبه لنفسي، فأنا أتمنى إنك تسامحيني. قلت لها ما يعني شعورك إن أنتي أخطأتي في هذا الشيء وخذيتي حق مو حقك، يعني خصوصا الملكية الفكرية وأعمال تنسبي لها لنفسك، كان بإمكانك تدقين علي تقولي لي نورة علميني الطريقة، أقول لك إياه 1 2 3، وسوي شيء أنت تفتخرين فيه، وما تستعرين بيوم من الأيام إن في أحد يقولك ترى هذا مو شغلك، أنت سارقة وأنت كاذبة ويطلقون عليك ألقاب ما تليق فيك. فقالت صح، عشان كذي أنا اتصلت عليك وأتمنى أنت تسامحيني. فقلت لها أنا سامحتك، بس إن المرة القادمة أنا أطالبك إن أنت يطلع منك إبداع، لأن أنت قادرة على العطاء. فهذا الشيء يعني صار، لكن الأهم إن الشخص نفسه ما يستمر فيه. بعد هالمكالمة هل أنت خليتي الباب مفتوح إنها ممكن تكلمك في أي وقت
لأي مساعدة؟ عادي موجود، ويعني وبلغتها بهذا الشيء. هي بس كانت تواصلها قالت لي إنه بمجرد الاعتذار وتبرئة الذمة، وعلى كلامها يعني إن ماني وجهها أقدر أكلمك مرة ثانية وأطلب منك، على الرغم إن قلت لها عادي بأي وقت تواصلي. على مستوى أكبر، أنت ما شاء الله ناجحة وفزتي جوائز صحيح. برا الكويت، ووصلتي يعني مراتب، يعني خلينا نقول أنا الحين وأنا أسولف معك أحس على نيتك، ولأن نيتك كانت المساعدة، وفي جانب كبير اللي هو حب للعمل اللي قاعد تسوينه، وفي جانب كبير حب للوطن. أكيد. فلما رحتي ومثلتي الكويت برا، هل في ناس اتصلوا عليك وقالوا لك عافية عليك يا نورة؟ وايد. ايش كثر منهم نساء؟ نسبة كبيرة كانوا نساء، ونسبة كبيرة ما كنت أعرفهم أصلاً. ويمكن من أكثر المواقف اللي أثرت فيني طيبة إنه كان في مؤتمر من المؤتمرات، كلمتني واحدة قالت لي بس بقول لك شيء. قلت لها شنو؟ يعني قبل لا يعني ألقي ورقة العمل مالتي، فقالت لي أنا بقول لك إن أنتي رفعتي راسي أنا ورفعتي راس كل بنت كويتية ما قدرت تحصل على هذه الجائزة، وكل بنت منعتها ظروفها إن هي تتميز بيوم من الأيام، وأنا بس بقول لك إن الشيء اللي سويتيه عطاني دافع وتميزت في شغلي وخذيت الامتياز بسبب نجاحك أنتي، فنجاحك هو نجاحي، فكملي لا توقفين. يعني هذه الكلمة كانت بحد ذاتها قصة بالنسبة لي. شلون يعني نجاح واحدة ما يعني أنا ما أعرفها، نجاحي بالنسبة لها عطاها دافع إن هي تنجح في مكانها. على كلامها إن هي ما كانت تاخذ امتياز في تقييمها في المدرسة، تحمست وشافت أمل بشخص هي تحبه بس هو ما يعرفها، بس نجاحها صار عندها مثل الأمل اللي خلتها يعني عطاها مثل وقود وحافز للعطاء. فهذا سبورت، هذا دعم كبير. فما بالك من الدول الثانية، فما بالك من النساء اللي يحسون إن نجاحك هو نجاحهم. وفعلا لما تحسين في هذه الجزئية وهذه النقطة وهذا الشعور، تحسين بالمسؤولية إن أنت لازم تكملين على مستوى أو نطاق أوسع وأعلى. وللي تعتقد أن نجاحك بالعكس أنت صرتي ما بقول عدو لكن منافس لها، لأن هي الحين لازم تسوي أحسن منك عشان هي تبرز، شنو ممكن توجهي لها كلام؟ طيب هي المنافسة حلوة، لكن إحنا في يعني في طريق النجاح وطريق التميز هو صح ما له خط نهاية. ومثل ما إن إحنا دائما تعودنا إن القمة هرم، هي القمة مو هرم، هي هضبة، والهضبة تسع الجميع. فأنا لما أنجح أنا أول واحدة أمد إيدي لك وأقول لك تعالي معي، وأنت لما تصعدين أنا راح أسألك شلون سويتي هذه النقطة، أنا أبي أتعلم منك. فإحنا ما راح ننجح إلا لما يكون عندنا قيمة التواضع، ومن تواضع لله رفعه. فأنت ما راح ترتفعين إلا بالتواضع، والتواضع يعني هو مفتاح العلم. أنت ما راح تسألين عن شيء ما تعرفينه وتبين تتعلمين منه إلا لما تتواضعين. ودائما أنا أشبه التواضع يمكن هذا شيء معروف، رمز التواضع هي السنبلة. السنبلة لما تمتلئ تنحني، ولما تنحني تعطي كل اللي فيها وترجع ترتفع مرة ثانية. فهذه فكرة العطاء وفكرة الحياة اللي موجودة في العطاء، واللي يدخل هذا المجال ما يقدر يطلع منه وما يقدر يعيش بدونه. اللي يتعود على هذه اللذة صعب إنه يعيش بدون هذا الطعم في حياته. عشان كذي يمكن كثير من الجانب اللي أعيشه في مجالي مجال العمل التطوعي، وبنفس الوقت في نفس تخصصي في مجال التعليم. يعني حتى في مجال العمل التطوعي أيضا في مجال التعليم، عشان أقدر أعطي في شيء أنا أفهم فيه. فلما رحت ودرست اللاجئين، لما افتتحنا المدارس للاجئين، فدعم المشاريع اللي تدعم الأطفال اللي حرموا من التعليم، فبهذا المجال إحنا يكون مجال عطائنا، ويكون مجال زكاتنا، ويكون مجال نقدر نفتح فيه بوابات في مجال التعليم للأشخاص الثانيين اللي يمكن ما يعرفون عنه. أنا برد على قصة المنارة لأن أنا عجبتني الحين في هذا الموقف اللي هو أنا اللي خذيته من القصة، هو لازم أعرف متى أنا خلينا نقول
أوقف وما بقول أحارب، لكن أوقف على موقفي وما أغير رأيي. ومتى لا، الموضوع ما يفيدني ولا راح يوصلني للنتيجة اللي أبيها، فيقول يعني I walk away، خلاص ما راح ينفعني هالشيء. إذا شخص أو وحدة كانت في بيئة عمل دائما الوضع إحباط لإبداعاتها، متى اللحظة اللي تقول لا خل أطور من نفسي وأنا أحاول أغير فيهم، ومتى اللحظة اللي أقول هذه مو بيئتي وأنا لازم أمشي منها؟ تمام. أنا أعتقد أن الإنسان يحتاج أنه يعطي الموقف وقته كامل، ما يستعجل فيه ولا يزيده عن المدة اللي يستهلك فيها طاقته. النقطة الثانية، في قاعدة لستيفن كوفي اسمها 90-10. تبين هذه القاعدة أن 10% من الظروف اللي أنا فيها هي اللي تأثر على ردة فعلي أو عفوا النتيجة أو المحصلة النهائية للموقف، بينما 90% يعتمد على ردة فعلي أنا. فعلى نفس الموقف، لو كنت أنا في بيئة طاردة وبيئة صعبة وأنا أبي أبدع في مجالي، لو أنا قلت لا والله البيئة صعبة ما راح أشتغل عدل، ما راح أبدع، معناته أنا قاعدة أقيم نفسي أن أنا شخص غير قادر على الإبداع والعطاء، فمعناته أن أنا ما راح أكمل. في المحصلة النهائية شو راح تكون؟ ما في إنجاز. لكن بينما أن البيئة صعبة أو البيئة ما تحفز على الإبداع، 90% لو أركز على هال90 اللي هي ردة فعلي أنا، شنو أنا راح أسوي؟ شنو راح أقدم؟ شنو راح أبدع؟ في النهاية أنا راح أقيس المحصلة النهائية، راح أجد أن أنا أنجزت وأنتجت. إذا أنا أنتجت ووجدت أن هذا العمل يعني خذ مني طاقة كبيرة مقارنة بالمكان اللي أنا فيه، فأنا أقدر أقيم نفسي بعد فترة، يعتمد على المكان ويعتمد على الشخص، أقدر أنا أغير مكاني. شو المشكلة؟ أبدي بداية جديدة. لكن مو كل مرة ألقي باللوم على البيئة، لأن ياما بيئات كانت سيئة، وأعني بكلمة سيئة، لكن الشخص هذا لما دخلها غيرها وخلاها جنة. فيعتمد على الشخص. أنت لما تبي تتعامل في بيئة، هل أنت فقط قاعد تركز على نفسك وإنتاجيتك، أو تبي تأثر بالمحيط اللي فيك؟ راح تأثر عليهم بالمنارة، بقيمك. كل ما كان الشخص عنده منظومة أخلاقية واضحة وثابتة، كل ما كان الشخص اللي قدامه مو بس يؤمن فيه، يقدره، يحترمه. دائما الأشخاص اللي عندهم قيم واضحة في حياتهم ويمشون عليها، ويكون عندهم قدرة في التعامل يعني في الذكاءات المتعددة، ومن أهمها الذكاء الاجتماعي، صدقيني راح يكون الوضع مختلف. وياما ناس، وإحنا في الميدان التعليمي أكلمك عنه تحديدا، من أصعب الميادين. الإدارات متغيرة بشكل سنوي بشكل كبير، تتعاملين مع أكثر من رئيس ومسؤول، لكن فوق هذا تقدرين تعطين تغيير وترك بصمة وأثر، مثل ما قاعدة تتركين داخل صفك، داخل الصف الدراسي هذا المجتمع المصغر، قاعدة تتركينه في داخل قسمك بين الزميلات، قاعدة تتركينه على رئيسك المباشر، قاعدة تتركينه حتى على داخل الإدارة. المواقف اللي التزمتي فيها بقيمك وأخلاقك، طريقة عرضك لها، هي كأنك قاعد تسوقين لمنتج، وهني الذكاء يكون. فلما يكون أثر كبير تركتيه في هذا الموقف، الإدارة نفسها راح تتأثر وتاخذ هذه القيمة وتتبناها، وعلى أساسها راح تستكمل في مسيرة عملها بناء على القيمة اللي أنت عرضتيها لهم بطريقة جميلة. نورا، كتاب أثر فيك جدا من كنت صغيرة وإلى اليوم؟ للأمانة في كتاب اسمه صفحات من صبر العلماء على شدائد العلم والتحصيل للدكتور عبد الفتاح أبو غدة. قريته وأنا صغيرة، وكنت أستغرب من يعني صبر العلماء والمعلمين على العلم، يعني على التوثيق، على التعليم، على الحصول على المعلومة. فكنت أشوف إنه يعني هذه المعلومة اللي نقراها بسطر ونص خذت منا عمره كله.
يعني تحسين يعني كان ما كنت أصدق يعني لهالدرجة، كأنها قصص أسطورية خيالية، يعني غير واقعية، لأن ما تشوفينه في الواقع الحالي اللي الآن إحنا عايشين فيه بترف كبير. ف يعني أجبرت نفسي إن أقرأ بين فترة وفترة وفترة عشان أتذكر إن فعلا كل شيء تبين توصلين له ثمن، وكل شيء تبين تحصلين عليه له قيمة تدفعينها له. ما أقصد هي قيمة مادية، كثر تفكير، كثر تخطيط، وقت، ممكن بيئة، ممكن أشخاص، ممكن قرارات، وقد تكون فيها مادة. فهذا الكتاب يعني قريب إلى قلبي، وفعلا هو أثر فيني يعني لأن قرأته من عمر صغير جدا. نورا، أنا وايد تعلمت منك اليوم، والصراحة يعني أمنيتي إن كل معلم يكون نفسك، لأن أتوقع لو المعلمين فعلا كانوا بنفس التفكير وحبهم للعمل اللي قاعد يقومون فيه، كل راح تكون جدا سعيدة بالبيت، وهي تدري إن أبنائها فعلا راحوا من إن شاء الله بيئة بالبيت تربوية إلى بيئة تعليمية تزيد للي كان موجود في البيت. فشكرا لك، شكرا لكل شيء قاعد تقدمينه. صراحة أنا جدا فخورة أن عندنا بالكويت ناس نفسك، وأنا متأكدة في منك وايد، لكن إحنا نبيكم تبرزون، نبي الكل يدري أن هذه هي الطريقة الصحيحة للتعليم بالكويت. فمشكورة على وجودك اليوم معنا. أنت اللي مشكورة يا طيبة، وبالعكس يعني أنا أؤمن أن في كثير من المعلمات المبدعات والنساء المبدعات بالكويت، وأوجه لهم رسالة شكر للأمانة على كل شيء قاعد يسوونه، لأن أنا أدري أن كل امرأة هي مبدعة، وكل امرأة عندها حس إبداعي في أي مجال وأي مكان تكون فيه، وندعي لهم بالتوفيق والنجاح والسداد واليسر. وشكرا على هذه يعني اللفتة وهذا البرنامج اللي احنا محتاجينه، وانا اعتقد هو راح يكون سند وسبورت لاي امرأة ان شاء الله. هذه امنيتي صراحة. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. ومتابعينا شكرا لكم على حسن المتابعة، وان شاء الله نشوفكم قريب. ايه صدق لا تاخذني بالضبط. لا بعدين خلاص الحلقة ما وصلت البحر ما وصلت. اوكي تمام. محتاجين اي شيء قبل ما نقعد برا نسمع